عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نطرقوا لواحد الكتاب اللي سميتو فن اللامبالاه. بيان سور ما كاينش اللي ما عرفش هذا الكتاب، ما تشوقش انه يقراه وانا من ضمنهم. بحال قلت وجعني واحد التشويق انني نقرا الكتاب. طريقه ديال طرح الافكار ديال الكاتب كانت شي استفزازيه، فهمت فيها فن اللامبالاه وخلاني نتشوق اكثر باش نعرف شنو كاين وسط من هذا الكتاب. اللامبالاة، شنو بغى يقصد الكاتب بهذا العنوان هذا وعلاش اختاروا بالضبط؟ فن اللامبالاة هنا الكاتب كيعني عدم الاهتمام، ماشي عدم الاكتراث وانك تعيش وما ديرها في التحر، ولكن وانت كتختار الحوايج اللي غادي يهمك اختارهم بدقه. هنا الكاتب كيطرح لنا واحد الفكره اللي مهمه بزاف وتيقول لك فاش تبغي تختار الحوايج اللي غادي يهموك وتبقى دائما يعني فوكس عليهم وهما اللي غادي تخدم عليهم، هما الحوايج اللي عندهم علاقه بالاهداف ديالك. هنا تيقول لنا الكاتب كيفاش انا غادي نعرف الهدف ديالي. في اي كتاب شديناه ديال التنميه الذاتيه كيقول لك ما هو هدفك في الحياه، ما هي احلامك، ما هي طموحاتك. هنا تيقولنا الكاتب ان هذا السؤال هذا فهو غريب جدا وما خصوش يتطرح، حيت الا جيت بيان سور وانا سولتك وقلت لك شنو هما الاحلام ديالك، شنو هي اكثر حاجه باغي تحقق في هذه الحياه؟ بغيت نولي طبيب ولا مهندس، بغيت نكون مشهور، بغيت نمشي نسافر للدوله الفلانيه الدوله الفلانيه، بغيت نتعلم اللغه الفلانيه واللغه، بغيت ندير اسره، نكون اسره ناجحه، بغيت يكون عندي ولاد كذا شي، بغيت نمشي نحقق هذا، بغيت نصايب مشروع جديد، بغيت سي ترو. الانسان هنايا كيفقد التركيز ديالو وما كيبقاش مركز غير على حاجه وحده. داكشي علاش الكاتب كيقولنا الانسان ما عندوش داك الوقت وداك الجهد باش هو يبقى كيفكر في هاد الحوايج كاملين، كيبغي يدير بزاف الحوايج وفي الاخر كيلقى راسو في لا شيء. داكشي علاش كيقولنا غنعوضوا هاد السؤال بسؤال اخر. في عوض ما تختار الاهداف ديالك اختار الالام ديالك. كيفاش انا غنختار الالام ديالي؟ كاين شي واحد في الدنيا كيبغي الام، وي تيقول لك اختار كفاحات اللي انت قادر تخوضهم باش توصل لواحد الحاجه. شوف الالام ديالك، شوف المعاناه اللي انت باغي تدوز منها، انت اللي غادي تختار المعاناه ديالك. نهار غتختار المعاناه ديالك غادي تعرف الاهداف ديالك. وهنا غادي نعطيكم واحد المثال. الا جينا نشوفوا واحد الانسان اللي هو عنده الوظيفه ديالو، شنو هي اكثر حاجه كيعاني منها؟ بيان سور غادي يكون كيعاني في هذيك الوظيفه. واحد الانسان عنده اسره كيعاني وسط من الاسره ديالو، واحد الانسان فقير كيعاني من الفقر ديالو، واحد الانسان غني ربما كيعاني من الثراء ديالو، واحد الانسان اللي هو عاطل ما عندوش خدمه اكثر معاناه عنده هو انه ما عندوش خدمه. هنا فاش غادي تحدد المعاناه ديالك كتكون حددتي الاهداف ديالك والاحلام ديالك بطريقه اللي هي غير مباشره. دونك نبدا مع اول فصل اللي هو لا تحاول. انتما من الاول لا تحاول. دونك هنايا الكاتب شنو بغى يقصد بلا تحاول؟ لا تحاول انك تخبي داكشي اللي كتحس به. الانسان عباره على مجموعه من المشاعر اللي ممكن يكونوا خايبه وممكن يكونوا زوينين، يعني انت كدوز من ايجابيات وسلبيات، ما تحاولش تخبي دوك السلبيات. يا سور حنا كنبغيو نبينوا للناس غير نص الكاس اللي هو عامر، كنبغيو نبينوا لهم غير الجهه المشرقه، ما كنبغيوش نبينوا لهم كاع الحوايج الخايبه، حيت حنا كنقولوا بيننا وبين راسنا الا بينا لهم الحوايج السلبيه في حياتنا، المعاناه ديالنا والالام ديالنا، فاحنا ورينا لهم على نقطه الضعف ديالنا اللي ممكن شي نهار يخدموها ضدنا. تيقول لك الكاتب هنا ما يهموكش الناس. هنا كيدخل فن اللامبالاه، يهمك غير راسك. اللي بغى يستعمل شي نقطه ضعف ضدك ما غادي تبدل فيك حتى حاجه. كيقول لك الكاتب بوكو با انت ما تعيش الايجابيه بصح، ولكن قبل ما توصل لهاد الايجابيه خاصك تعرف السلبيات ديالك في الحياه ديالك. فاش غادي تعرف عليهم غادي تتعامل معاهم وتحاول تطور من ذاتك، غادي تصالح مع ذاتك وكمصا غادي توصل الاهداف ديالك وغادي تبدل النقط السلبيه ديالك للنقط الايجابيه. اما مادام انت كتخبيهم من الناس، كتخبيهم على راسك، تبقى تكدس في قلبك حتى لواحد النهار كتنهار نيشان. من الاحسن انك تبينهم باش تعرف عليهم انت وتصلحهم وتولي انسان ايجابي بصح. هادشي علاش يقول لك الكاتب لا تحاول. ندوزو الفصل الثاني. تيقول لك الكاتب السعاده مشكله. او ماي جاد، عمري سمعت هذه. الناس عايشه الحياه كامله كتقلب غير على السعاده، وبالنسبه ليها السعاده هي اكثر حاجه مهمه
في هذه الحياه وراه بصح، ولكن هنا تيقول لك مفهوم السعاده اللي عندنا حنا غلط. السعاده ماشي هي واحد الحلم انا باغي نوصل لها، الا ما وصلتش لذاك الحلم ما غاديش نكون سعيد. كيقول لك ما تربطش السعاده ديالك بواحد الحاجه خاصك تحققها، ولا ما حققتيهاش غادي تكون حزين. كيقول لك السعاده التعريف ديالها فقط واحد الشعور اللي ممكن نعيط له ايمتى ما بغيت. انا قادر نتحكم في راسي ونكون ديما سعيد، ماشي ضروري نربطو بواحد الانسان اولا بواحد الحاجه اللي انا باغي نحققها في حياتي. ممكن مثلا اللي كيمشي للبحر وكيبقى يتفرج في البحر وكيبقى يبتسم غير بوحدو، هذيك عيط للسعاده حيت حس بواحد السعاده لداخل ديالو. ممكن انا نكون دايزه نشوف طفل صغير ونبتسم معاه، هذيك راه السعاده، غمراتني واحد السعاده فقط بواحد الجست اللي هو بسيط. ما نبقاوش نعقدوا الامور ونرتبطوا السعاده بالمشاكل ديالنا. الا حلينا المشكل غنكونوا سعيدين، الا ما حليناش المشكل ما غاديش نكونوا سعداء. بالعكس، المشاكل هي الطبيعه ديال الحياه ديالنا في هذه الارض. عمرنا ما غادي نكونوا قادرين نحلوا المشاكل ديالنا كامله، يلا الا حلينا نحلوا 1%. داكشي علاش الكاتب تيقول لك اهتم غير بالحوايج اللي هما غيوصلوك الاهداف ديالك. ما تحاولش تحل المشاكل ديالك كامله في الدنيا، حل غير المشاكل اللي كيوقفوا عائق بينك وبين الهدف ديالك، وخلي السعاده تكون واحد الشعور اللي انت كتعيط له امتى ما بغيتي. ودابا غادي ندوزو على الفصل الموالي. في الفصل الموالي الكاتب ذكر وهم التميز. تيقول لك الكاتب اننا ملي كنا صغار في المحيط ديالنا تيجي عندك جارتكم تقول هذا الوليد زويون، هذا الولد تعلم يتمشى بكري ما شاء الله، هذا الولد عندكم هضر دغيا، هذا الولد ما شاء الله تيعقل دغيا تنسخرو تيعقل. كتدخل مثلا تقرا في ليكول كتكون انت من الاوائل، الاستاذه كتجي كتعيط لماماك كتبقى تقول لها ولدك لا ما شاء الله عليه كيفهم دغيا، فماماك كتدخل لك ديك الفكره اولا باباك اولا المحيطين ديالك تيدخلوا لك ديك الفكره ديال انت راك موهوب، انت راك متميز. ما تنساوش بان في كل قسم كاين واحد متميز. في المدرسه كامله كتلقى عرام الاقسام، في العالم كامل كاينين عرام المدارس. اذا كاينين بزاف الناس اللي هما الوالا وبزاف الناس اللي هما بحالك، اذا انت راه ماشي متميز، انت بحالك بحال كاع الناس اللي هما تيقراو مزيان وكيجيو للوالا، حيت ماشي بوحدك في هذا العالم اللي كتجي الاول، كاينين بزاف اللي هما بحالك. وبالتالي كيجي الكاتب وتيقول لنا واحد الفكره اللي زيدوها على مشكلة السعادة. كيقول لك قيمة المعاناة. بالنسبة للكاتب المعاناة عندها قيمة والسعادة مشكلة. كيقول لك المعاناة ديالك خاصك تمجدها، خاصك تعرف بأن المعاناة اللي كتدوز منها هي اللي غتخليك توصل داك الهدف ديالك، وتعترف بها وتعيشها نهار على خوه كيما هي. مادام المعاناة ديالك كبار فاعرف بان الحلم ديالك كبير، هذا هو بحال قلتي كارونتي باش تعرف بانك انت راك غادي في الطريق الصواب. نهار ما يبقاوش عندك مشاكل ولا الام ولا احزان تعرف بانك غادي في واحد الطريق اللي ماشي هو هذاك. وكيضيف لنا الكاتب فكره جديده واللي هي عاوتاني اكثر استغرابا واللي كيستفزنا بها اكثر. كيقول لك سيدي انت مخطئ في كل شيء، وان هذه المره زاد لها وانا كذلك، زعما راه هو بحالنا ما تخافوش. كيقول لك هنايا الا كنتي داير في دماغك بان جميع الافكار اللي عندك صحاح 100% عمرك ما غادي تزيد تطور اكثر. هنايا تيقول لنا باننا فاش غادي نكونوا عارفين راسنا اننا ممكن نكونوا غالطين كنزيدوا نشكوا اكثر وكنزيدوا نبحثوا اكثر وكنلقاو الحقيقه اكثر، اولا كنوصلوا الاهداف ديالنا بطريقه اللي هي واعره اكثر. نجيو الفصل الموالي واللي هي سميتها اهميه قولة. هذا هو اكثر فصل اللي هو نقدر نقول لك ماشي استفزازي، حيت الكاتب تيقول لك قول لا لاي حاجه تقدر ما تفيدكش. ما تقوليش هذه ما غتضرني ما غتفيدني ماشي مشكله درتها، لا لا لا، الا ما ضراتك ما نفعاتك فهي غادي تضيع لك وقتك، وداك الوقت فهو جد ثمين بالنسبه لك ولو ترتاح فيه. تيقول لك الكاتب قول لا لاي حاجه عارفها ما غتزيدك حتى حاجه في حياتك، قول لا لاي حاجه غادي ديرها وانت ما مرتاحش فيها. وهنا بيان سور ما كنهضرش على المساعدات الانسانيه، حيت كلنا فاش كنكونوا كنديروا واحد العمل اللي هو خيري او لا انساني كنكونوا مرتاحين، دونك راه غادي يضيف لنا شي حاجه. ندوزو على الفصل الموالي واللي سميتو اعتبر نفسك لست خاسرا، يعني ما غادي تخسر حتى لعب، والا فشلتي المره الاولى غتعاود تنوض من جديد وغتعاود تخدم عليه وتفشل المره الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه السابعه الثامنه الله يجعلك تفشل حتى تعيا. غتعرف بان الا حبستي واستسلمتي اكبر خساره ليك هو الهدف ديالك، حيت انا ديجا ما عندي ما غادي نخسر، اكثر حاجه كنفكر فيها هي الهدف ديالي. وغادي نوصلوا بحال هكا لاخر فصل واللي عجبني بزاف وبرد لي خاطري، هي وبعد ذلك تموت.
الدنيا فانيه، الله يجعلك تخسر ما عرف شنو في هاد الدنيا هادي، غتكون ديما مبرد من الداخل وغادي تنمي عندك واحد فن اللامبالاه ملي كتعرف بان هاد الشيء كامل فاني. وهكا غادي نكون وصلنا لفان ديال الفيديو. كنتمنى تكونوا تشوقتوا شويه باش تقراو. نتلاقاو مره اخرى مع فيديو اخر.